التنسيقات الموجودة ضمن خلايا الإكسل. اليوم سوف نستعرض مع بعض نوعية معينة من التنسيقات التي تكون مفيدة لجميع العلاقات الرياضية التي نعملها. فلدينا تنسيقات خاصة بالنص. لنفترض أنه نص مع الرقم، لنفترض أنه لدينا مبلغ 1500 ولكن نريد أن نضيف له نص، وهذا المبلغ نريد أن يكون له فاصلة الآلافات. فإذا التنسيق، ندخل إلى تنسيق الخلية ونقول هذه العبارة نسجل فيها ضمن التنسيقات الخاصة الداش الفاصلة آلافات بعدين داش داش صفر. هذا يدل أنه يأخذ المبلغ ويضيف له فاصلة الآلافات، ثم يوجد الإشارتين التنصيص في داخلها النص الذي نريد أن يصل. هذا في الحل الأول. أما الحل الثاني فإننا نعطي له النص الذي نريده، لكن نكتب أن التنسيق يكون جنرال عام لا يوجد تغيير. أما المثال الثالث لهذا الرقم 1500، نحن نضع النص قبل الرقم والنص بعد الرقم. هذه النصوص هي التي لها الإشارات النصية. أما تنسيق الرقم لا يوجد له إشارة نصية، لكن الذي يتوضح أنه يوجد مسافة هنا ومسافة هنا هي التي تبين أن التنسيق أخذ الإشارات النصية. التنسيق لا يأخذ الإشارات النصية كما رأيناه في المثال. لنكمل مع بعض لكي نستدرج التنسيقات الثانية الأخرى. إنه تنسيق خاص بالأرقام الكبيرة، لكن سوف نتجاهل أول 3 خانات. نلاحظ أن الفاصلة الموجودة هنا هي تدل أن أول 3 خانات تجاهلها وقربها. نلاحظ أن رقم 6 هنا غير موجود، عوض له ب7 لأن ال7 التي اختفت هي ما فوق الخمسة، 5 وما فوق، لذلك تجمع. ونلاحظ هنا يوجد الفاصلات الآلافات، وهنا فاصلة الآلافات، وهنا فاصلة الآلافات. أما الرقم الثاني وهو بالملايين والمليارات، ولذلك تم حذف أول 3 أرقام. أما في الرقم الصغير الذي هو 1234 تم حذف أول 3 خانات، فبقي ال1000 على أنه رقم واحد. نتابع مع بعض في تنسيق جديد. نلاحظ أن هذا التنسيق هو شبيه بأمر التحقق من الصحة، وهو يقول إذا الرقم كان إيجابيا أعطني إياه مع فواصل الكسور، أما إذا كان سلبيا أعرض لي نص معين، وإذا كان صفر أعطني أيضا رقم مع فواصل. فإذا في هذه الحالة نلاحظ التنسيق يقول أن 0.00، فإذا إنها توحي بالأرقام اللي قبل الفاصلة، ويوجد فاصلة منقوطة مع نص، وهذا النص هو موجود بكل الأرقام، لكن يتحقق عندما يكون الرقم سالب. عندما يكون رقم سالب لا يعرض النص، فقط يعرض لا يعرض الرقم، فقط يعرض النص. لنكمل مع بعض في تنسيق جديد. نلاحظ هذا التنسيق يتحسس بالصفر. عندما يكون لدينا رقم صفر أو رقم سالب أو رقم عادي له فواصل الكسور، فواصل الأرقام ما قبل الفاصلة، فإذا هذا التنسيق نلاحظ مقسوم إلى قسم أول، قسم ثاني، قسم ثالث. القسم الأول له الخط السفلي، والقسم الثالث له الخط السفلي. أما القسم الذي في الوسط ليس له الخط السفلي، لكن له القوس قبل وقوس بعد. هذا يوحي أن التنسيق هنا يطبق على الأرقام السالبة، أما هنا يطبق على الأرقام الموجبة، ولذلك نرى أن الرقم الموجب الموجود هنا ليس له فاصلة ما قبل نقطة ما قبل الفاصلة، لذلك هذا الرقم
تم عرضه ك 12 ليس 12.2. والصفر أيضا عندما نطبق الصفر فإذا أخذ الاختيار الثالث الذي هو شخطة صفر شخطة. أما السطل الثالث الذي هو قيمة سلبية أخذ الخيار الذي في الوسط لأنه عرض لنا الرقم بين قوسين. هذا تنسيق أيضا مهم ومفيد للخلايا الإكسل التي نستخدمها. ونكمل مع بعض في تنسيق جديد خاص بالأرقام، جواز سفر، حسابات مصرفية، حسابات موبايل، حسابات تليفون مع كود دولي. نلاحظ عندما نكتب هذا الرقم لا يوجد حاجة لأن نكتب نحن الأقواس، يكفي أن نضع هذا التنسيق فإنه يعرف أول 3 أرقام فيها أقواس، ثم يوجد مسافة، ثم 3 أرقام وبينها شخطة مع 3 أرقام الأولى. أما هذا التنسيق مختلف، 3 أرقام إشارة نصية مع الخط المائل مع إشارة نصية، فإذا توهم وتظهر الرقم بهذا الشكل. نعرض ما تبقى من التنسيقات وهي خاصة بالأرقام أيضا. نلاحظ أن هذا الرقم أخذ هذا الشكل، وهذا الرقم تم إضافة له 3 أحرف كرموز. أما ما هو خاص بالتاريخ نلاحظ أننا نعرف هذه الأمور. التاريخ المعين عندما نعرض له الأشهر تظهر كلمة الشهر، وهنا تظهر كلمة الشهر، وهنا يظهر اليوم فقط، وهنا يظهر اليوم والشهر والسنة، وهنا نستطيع أن نضيف له نص مع اليوم. أما التنسيق الذي يليه وهو أيضا شبيه بأمر اسمه التحقق من الصحة أو شرط تحقيق الإف. نلاحظ أنه يقول إذا الرقم كان أصغر من 1 فإذا يجب أن يتحقق فيه النسبة المئوية. ونلاحظ إذا الرقم كان أكبر من 1 يجب أن يتلون بلون أزرق، والذي أصغر من 1 نسينا نقول أنه يجب أن يتلون بلون أحمر. وإذا كان لا شيء فإذا يبقى جنب. فإذا نلاحظ الفاصل فوق نقطة والفاصل فوق نقطة إنها الاحتمال الأول، احتمال الثاني، احتمال الثالث. وبذلك تم معالجة الرقم 1 لأنه أكبر أو يساوي 1 أخذ اللون الأزرق. أما الناقص 1 عوض له بالنسبة المئوية ولون باللون أحمر، وال45 أخذ اللون الأزرق. هنا يوجد لدينا تنسيق معين يعالج اللون. يقول أن إذا ما تم تسجيله كان نص فإذا أظهره بلون أحمر، وإذا كان تسجيله رقم اتركه مثل. فإذا الجنرال إنها رموز خاصة. فإذا الرمز الرابع هو الذي يعالج إذا كان نص يتلون اللون الأحمر، وهنا هو رقم فإذا ترك مثل ما موجود. بقي لدينا القليل. التنسيق التالي هو تنسيق إضافة رموز الشركات ورموز حقوق الملكية. هذه الرموز التي نراها يكفي أن نضع هذه الأرقام أو هذه المحارف ونضع هذا التنسيق، فإننا نرى أن الرمز قد التحق بالنص الذي سجل. نلاحظ هنا النص لا يوجد فيه فواصل، الآن أصبح فيه فواصل، وهذا الرقم لم يطبق عليه شيء لأن التطبيق هو فقط للنصوص. التنسيق التالي هو تنسيق خاص بالأرقام السلبية. فإذا إنه يعالج ومثل التحقق من الصحة، يقول إذا كان الرقم إيجابي يكتب هذا النص، إذا رقم سلبي يكتب هذا النص، إذا رقم 0 يكتب هذا النص، إذا تم تسجيل نص عادي يكتب أنه تكست. أما ما بقي نمطان. فاصلة النقطة 3 مرات تخفي ما تم تسجيله. نلاحظ أنه هنا هي عبارة عن عملية مساواة.
إذا يجب أن يظل 1234 لكن نحن تم تنسيقه بهذا الشكل، فإذا اختفت الأرقام، اختفى ما تم تسجيله. أما ما تبقى التنسيق الأخير وهو أيضا مشابه للتحقق من الصحة أو الإف، يقول إيجاد رقم بهذا الشرط قوس كبير أكبر من 100، فإذا أعطيني الرقم بهذا التنسيق وأخفيه إذا لم يتحقق. نلاحظ أن 99 لم تظهر والناقص 54 لم تظهر والنص لم يظهر، فقط الذي ظهر هو 102 لأنه تحقق من هذا الشرط. شكرا لمتابعتكم. البرنامج درس اليوم مهم لتصنيف برامجنا بأفضلية التنسيقات الخاصة التي فقط نطلب من المستخدم أن يسجل الرقم ونحن نعالج المواضيع ببرمجاتنا المميزة. نلقاكم غدا إن شاء الله.